السلام عليكم يا ابو علاء. دي مكنه يعني انا هظبط تكهات، سامع صوتها؟ سامع صوت النقره؟ بطل كده عاصم. انا مصور الفيديو ده والله مخصوص لك انت، اقسم بالله سبحان الله. ومكنه يعني جاتني عايز اظبط تكهات. فانا هقول لك تعمل اول ايه. هتطلع البيب زي كده، طلع البيب وهتفك. بص انا مش بستنى على المكنه لحد لما تبرد، يعني لحد لما تصقع زي ما انت بتقول، لا. انا معايا انا يعني عادي تكون شغاله بظبطها، عارف الظبطه بتاعتها ازاي، ومش بالفلر، بدون فلر. طبعا انت الاول حاجه هتفك زي كده. اشهد ان لا اله الا الله. هتفك طبعا زي كده، تمام. هتجيب مفتاح البوجيه بتاعك، لازم تفك البوجيه عشان يبقى انت بتلف ترس التقسيمه يبقى معاك خفيف. عشان شغال بيد واحده، تمام. هتجيب اي حاجه بنسه زي كده، اي بنسه اهي، تمام. اي بنسه تخش هنا على ترس التقسيمه، تمام. لازم في العلامه اللي انا قلت لك عليها، تمسك زي كده، تلف يمين او شمال. هتلف زي كده. بص، شفت حرف التي واليو ده اهو، اهو. شفت حرف التي واليو اهو، دول لازم اخليهم زي كده ورا المسمار. حرف التي على طول على المسمار اهو، اهو حرف التي ده، تمام. هنبص على التكهات دلوقتي بتاعتنا، احنا مبوشه ولا مش مبوشه. فاحنا هنعمل ايه اهي، شايف دي كده مبوشه، كده ايه مبوشه. فهنروح برضو للي ورا كده مبوشه. انا هنعمل ايه دلوقتي؟ هنجيب مفتاح 9، هفك وبرضه هفك على اللي ورا، وهنفك هنا شويه كده. شوف انا ولا بظبط بفلر ولا بظبط بموس زي ما انت بتقول لي، تمام. انا بص هوري لك ازاي اهي. شفت صباعي اهي، بمسكها كده من فوق المسمار، بقعد الف الف بحنيه خالص اهي. خلاص كده بص، ما معيش فوق وتحت، فوق وتحت مفيش، بس يمين وشمال شغاله اهي، يمين وشمال شغاله، فوق وتحت مفيش. فانا هعمل ايه دلوقتي؟ امسك لي على كده، بس قرب لي هنا. هنعمل ايه؟ هجيب الزره دي، انا خلاص انا هنا بص اهو، يعني اهو المسمار مفكوك تاني كده مبوشه. لا، همسك المسمار بحنيه خالص اهي، ما تعصبش عليه اهو، اهو اهو.
خلاص طالما معيش فوق وتحت، اهم حاجه يمين وشمال شغال. خلاص همسك كده بالزراديه راس المسمار من فوق واربط بالمفتاح 9 اهو زي كده. كده مفيش فوق وتحت. هروح للي ورا دي. تمام. وريني التليفون عشان بس انا هروح برضو للي ورا. تمام اهي. همسك المسمار برضو الف واحده واحده، ما تعصبش عليه ولا اي حاجه. خلاص لقيته حمل معايا اهو، ويمين وشمال شغال اهو، يمين وشمال شغال، فوق وتحت مفيش. تمام. امسك لي كده. امسك التليفون. ايوه. همسك بالزراديه برضو زي ما انا كده اهو. اهو اهو زي كده. خلاص كده يمين وشمال شغاله، فوق وتحت مفيش. هنقفل الوش. انا ما اخرتش يعني كده في ظبط التكات كده. انا هنجيب الوش بتاعي، هنقفل اهو. اهم حاجه انت بتقفل يعني ما تربطش جامد عشان خاطر المسمار ما ياخدش معاك سنه عوج. براحتها خالص كده، ما تحملش في الاول. بجيب المفك بتاعي اهو، يا دوب بحمل كده. خلاص حملت معايا. خلاص اهي اهي اهي. هركب البوجيه بتاعي. واقفل على البوجيه. اركب البيبي بتاعتي. دور. اسمع كده. سامع فيها اي صوت؟ سامع المكنه بتتلف ازاي؟ والف شكر لك يا ابو علاء على المتابعه، وانا تحت امرك في اي حاجه. السلام عليكم.